اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم أخواتي. الوصفة تاعنا اليوم نتمنى كامل تجربوها وما تراطوهاش يا البنات وعلى ضمانتي. وصفة أقل ما يقال عليها باللي رائعة، يعني راكو حين تتمتعوا البنات بواحد الوجبة. يعني ما عرفت نسميها فطيرة، ما عرفت نسميها بيتزا، ما عرفت نسميها غراتا. يعني قمة قمة في البنة، يعني اللي راهي مترددة باش تجربها قولك جربيها على ضمانتي، لأنه البنة أكيد راح تكون حاضرة بقوة. نروحوا للمقادير وطريقة التحضير. هنايا في مقلاة حطيت شوية تاع الزيت وضفت عليها بصلة اللي كنت رحيتها في الأشوار الرقيق. بعد ما تقلت لي شوية هذيك البصلة حطيت عليها سنينة نتاع الثوم تكون كبيرة، ولا كانت السنينات تاوعك صغار ديري زوج سنينات نتاع الثوم. ونكمل نقلي كل شيء مع بعض. من بعد نحط عليها زوج حبات نتاع جزر اللي كنت رحيتهم او لا ربيتهم في اللاغاب هكذايا في الرخشين. ومن بعد نقلي كل شيء كي تقلات معايا ديك الزروديه مع البصله، نزيد نحط عليها معجون الطماطم. واللي عندها طماطم الحب تقدري تحطي هنايا يعني حبه كبيره نتاع طماطم تكون مقطعه مربعات، وتخلي كل شيء يطيب في غرضو. ضفت هنا الملح فلفل اسود، وزدت هنايا العكري ملعقه صغيره، وزدت هنايا شويه من الكزبر ولا راس الحانوت، يعني انا راس الحانوت تاعي يريح بزاف كزبر قهوي. من بعد هنايا البنات انا درت معجون الطماطم على بها زدت الماء. وانتم لا درتوا طماطم الحب ما تضيفوش نهائيا الماء باش تجيكم يعني الحشو تاعكم مبنين. وهنايا كي طاب لي هذاك الحشو ولا ديك الخضار اللي تقدروا تضيفوا فيها واش تحبوا، يعني تقدروا ديروا فلفل ترشي. ضفت هنا ميم با نص صدر تاع الدجاج، خليته يتقلى في شويه تاع الزيت. من بعد خلطت كل شيء مع بعضها كما راكم تشوفوا لهنايا. والحشو تاعي راه واجد، لازم يكونش فيه كامل السوائل. هكذا كما راكم تشوفوا دوك نطفي عليه ونخليه بجيه باش يبرد. نروحوا مع بعض نكملوا الوصفه نتاعنا تاع نهار اليوم. هنا بجهه واحده اخرى قليت زوج حبات تاع البطاطا، من الاحسن تقطعوهم شويه رقيق وطيبوهم ولا تقلوهم عادي، لازم تقلوهم مليح. هكذايا لازم تقلوهم وطيبوا طايبين كما الزبده. هنا جبت زوج كيسان تاع الحليب، حطيت عليهم سنينه كبيره تاع الثوم، ومن بعد راح نحط عليهم الملح والفلفل الاسود. نزيد عليهم هنايا ملعقه كبيره تاع مرقارين وملعقه كبيره بومبي من الفارينه او النشا. نزيد عليهم هنا الملح والفلفل الاسود، ونزيد هنا صفار البيض، والبياض نستحفظوا به للعجين. شوفوا البنات صفار البيض يعطي لكم يعني كريمه جبنه رائعه، راح تجي ليس بزاف، بنتها راح تجي بنه. يعني صدقوني البنات هذو زوج اضافات كريمه الجبن راح تشوفوا الفرق شاسع في البنه، يعني صفار البيض وهذيك السنينه تاع الثوم. من بعد في الاخير نحط عليها كميه الاجبان على حساب الموجود عندي، يعني اللي عندها بزاف دير بزاف واللي عندها قليل دير قليل. بالنسبه للجبن تقدروا ديروا مثلثات، الجبن الطاري، جبن الطالع، كما تقدروا البنات ديروا حتى البتي سويس هذاك زوج بايض صغار ولا ثلاثه، لان يحط لكم بنه هايله. نحطوا كل شيء يبرد ونجو نوجدوا العجينه. بالنسبه للعجينه نستحقوا زوج كيسان ونص، شوفوا وصلت النص البنات عندك الزيقه تقدروا تقولوا حتى زوج كيسان قل ربع، ثلاث كيسان قل ربع. من بعد هنايا نحط ملعقه تكون ممسوحه من خميره الخبز وملعقه كبيره تاني من السكر. العجينه دي تجي بزاف بزاف بنينه. نحطوا هنايا البياض والصفار راكو شفتوا مقبل حطيناه في كريمه الجبن. من بعد نجو هنا البنات نحطوا ملعقه صغيره من الملح، ونزيدوا هنايا من بربع الكاس نتاع مرقارين ذايبه، هي اللي حتخلي يعني العجينه تاعكم تجيكم يعني القوام تاعها راح يجي مختلف على العجينه كي نديروها بالزيت. بصح اللي ما عندهاش المارغرين تقدري ديري ربع كاس تاع الزيت. من بعد واش ندير، نجيب هنايا الحليب دافي قريب كاس تاع الحليب دافي، ونبقى نعجن هنايا في العجينه نتاعي. تصل العجينه اللي هي طريه كما راكم تشوفوا. في الاخير باش تعطينا ذاك الوجه الاملس نضيفوا عليها رشه خفيفه من الفارينه، ونجمعوا العجينه نتاعنا بهذا الشكل حتى تولي معنا ملسه بدون دلك، يعني غير نطموها ونعجنوها. نروح نغسل يدي هنا البنات، من بعد نضيف لها شويه من الفوق شويه تاع الزيت ولا شويه تاع المرقارين اللي بقات لي في الكاس. ومن بعد هنايا نغطيها ونخليها تخمر. بعد ما خمرت معايا والحشو راهو يعني بارد، برد معايا والتاني كاديك صلصه الجبن تاني راهي بارده، نروحوا مع بعض باش نفتحوا العجينه نتاعنا. شوفوا العجينه نتاعنا الله يبارك تجي بزاف هايله
وصدقوني الفطيره كتكونوا تاكلوا فيها يعني عجينه، حنا تلاحظوا بالعجينه مختلفه وبنينه بزاف، وما تشبهش العجينه اللي نديروها بالزيت. ديجا الشكل تاعها من التحت تاعكم شفتوا كيفاش داير في بدايه الفيديو، راح يجي الشكل تاعها بزاف شباب من التحت. وهنايا ندير كميه من الفرينه باش ما تلصقش معايا العجينه، نفتحوها بهذا الشكل رقيق على قد السنيوه اللي راح نطيبوا فيها. انا استعملت السنيوه تاع الكوشه تاعي. اللي ما عندهاش ورق الطبخ يعني تقدري تدهنيها بشويه تاع الزيت وتحطي العجينه نتاعك. انا نفضل ورق الطهي يعني احسن. وهنا كما راكم تشوفوا نفتحها يعني رقيق، تخافوش كامل تقولوا تجيكم معجنه هاد الفطيره وكي نديروا عليها صلصه الجبن تجي معجنه. يعني جربوها بهاد المقادير البنات وراكم رايحين تشوفوا يعني واش راني نقول باللي زعما صح. وهنا في الاخير كما راكم تشوفوا يعني جبت مباشره الحشو تاعي، وممتو انا راني ندير في الحشو في العجينه وهي تاني راهي تخمر. يعني انا يا بعد ما البنات يعني نحط كامل الحشو تاعي مانيش غنخليها تخمر، راح ندخلها مباشره للكوشه باش تطيب. وهنا بعد ما وزعت كامل الحشو تاعي، جيبوا هذيك البطاطا البنات من الاحسن طيبوا مليح البطاطا تاعكم، يعني ما تخلوهاش ماشي طايبه باش تجيكم من بعد بنينه في الماكله. هكذا كما راكم تشوفوا نوزعها بهذا الشكل. عباكم كي تكونوا تاكلوا فيها يعني هكا حين ما تفيقوش كامل هذيك البطاطا تالمو تجي بزاف بزاف بنينه. في الاخير هنا البنات نجيبوا كريمه الجبن تاعنا، الا لقيتوها ثقالت معاكم بزاف زيدوا لها شويه تاع الحليب، يعني بلا ما ترجعوها فوق النار، ديروا لها شويه تاع الحليب بقاو تحركوا حتى تعاود تفتح شويه معاكم. من بعد جيبوها وحطوها مباشره فوق هاد الحشو يعني اللي هي البطاطا وهذاك الحشو اللي كنا حضرناه مع بعض. نوزعها بشكل هو متساوي كما راكم تشوفوا. هنا راني وريت لكم في المقبل كانت شويه ثقيله، من بعد هنا نزلت لها شويه تاع الحليب باش خفافت معايا. شوفوا هكذا باش تتوزع معكم بشكل مليح. وكما تقدروا البنات يعني تحكموا هذا الحشو والبطاطا في ريسيبيون وتزيدوا عليهم هذه صلصه الجبن، تخلطوا كل شيء مع بعض وبعد توزعوه مباشره فوق العجينه نتاعكم. انا فضلت هكذا خير هكذايا باش العجينه نتاعي ما تشمخش بزاف بهاد الصلصه. وهنا البنات دوك ندخلوها للكوشه طيب على 180 درجه حتى يعني 185، كل وحده والفرن تاعها تعرفوا سخنوه من قبل مليح البنات. من بعد كي تسخنوه مليح طيبوا الاخرى تاعكم كي تشوفوها حمارت على الاطراف ولا من التحت يعني طلوا عليها شوفوها، كي تشوفوها حمارت طفوا عليها. من بعد هنا في الاخير البنات يعني عفوا كي تشوفوا حمارت من التحت طفوا عليها من التحت وشعلوا لها من الفوق. زيد طيب لكم من الفوق زيدوا يحمروا الاطراف هذوك مليح. من بعد نجيبوها ونحطوها هنايا قدامنا ونضيفوا عليها الجبن المبشور، درت هنا نابولي. ومن بعد كي نروح ندخلها للكوش نعاود ندخلها ما نخليش الفرن شاعل من الفوق، لا انا كي نروح ندخلها راح نطفي على الفرن من الفوق، نخلو الجبن يذوب لي غير بالفعل نتاع هذيك الحراره نتاع الكوشه نتاعي. وهنا البنات كما راكم تشوفوا انا شوفوا البنات يعني في الحق كنت نسيت طفيتها، صافي كي نسيت طفيتها وليت عاود شعلت لها من الفوق، بصح نتوما لا كانت سخونه ما تطفوهاش حتى تروحوا ديروا الجبن ترجعوا السليوه تاعكم للكوشه عفوا. وهنا في الاخير البنات درت لها غير شويه تاع صلصه الطماطم كانت عندي حاضره، كنت طيبت بها يعني ماكله واحده اخرى كانت فوق البوطاجي، وليت درت لها شويه صلصه طماطم باش تعطيني هذاك اللون الشباب من الفوق. وهنا جيت باش نقسمها معاكم باش نوريكم العجينه نتاعنا بزاف بلي هي شابه وخفيفه بالبزاف، ودوك تشوفوا معايا كيفاش راح تجي معانا. وهنا مازال شويه سخونه دوك نقسمها معاكم دوك تشوفوها يعني حتجي واحد العجينه ما شاء الله. شوفوا الله يبارك ديجا شوفوا من تحت كيفاش تجي دايره، يعني حتجي روعه يا البنات. يعني جربوها صدقوني قمه قمه في البنه ماكمش رايحين تشبعوا منها. يعني الصراحة حاجة اللي هي مروعة يا البنات، يعني صدقوني كي جربتها لولادي دوك اشاك فوا يقولوا لي ماما ديري لنا هذيك الفطيرة، ماما عاودي لنا الفطيرة هذيك. شوفوا الله يبارك كيفاش تجي دايرة، شوفوا العجينة كيفاش تجي دايرة البنات طايبه يعني طايبه للقلب. ما تخافوش كامل تقولوا بالك كي درنا لها صلصه الجبن تجينا معجنه، يعني نوريكم ونعاود المصداقيه تاع الوصفه. وصدقوني البنات يعني حتى البنه نتاعها ما عندي واش نحكي، بنينه بنينه فوق ما تتصوروا. شوفوا الله يبارك يعني نوريكم ونعاود
يعني مستقية تاع الوصفة باللي صح، يعني حتجي طايبة ما حش تكون معجنة، وتانيك راح تجي بزاف بزاف بنينة. ديجا من المكونات تاعها باينة بلي حتجي بنينة. وش نقول لكم البنات، لكانت عجبتكم الوصفة تاعنا اليوم نتمنى ان شاء الله تجربوها وتشاركوني يعني تطبيقاتكم في الجروب تاعي اللي هو بنفس اسم القناة البنات، مطبخ ايمن ريم خاص بالتطبيقات. كما راكم تشوفوا لهنايا حبيت نزيد نعاود نوريكم قطعة واحدة اخرى باش تشوفوا كيفاش تجي طيبة معنا من التحت. يعني واحد تجي مشمخه، بصح ماشي هذيك المشمخه البنات حتى انا مباليش تقعد تلعب على خاطرك ولا. يعني جربوا هاد الوصفه البنات ورجعوا لي تحت في التعاليق ولا يعني كتبوا لي في الجروب. يعني وصفه اقل ما يقال عليها باللي روعه يا البنات. المهم هذه الوصفه تاعنا اليوم. لكن عجبكم الفيديو تاعنا اليوم ما تنساوش تحطوا لي جيم تاعكم، لي لايك تاعكم، تحطوا لي التعاليق تاعكم الرائعه. قولكم نحبكم بزاف في وصفات وحدين اخرين ان شاء الله. دمتم اوفياء للقناه، نحبكم بزاف وسلام.